لو سمحتي باذنك. اتفضلي يا عملت مريم. اوردر بقالي كتير قوي. حضرتك طالبه الاوردر بقالك كتير. حضرتك طالبه الاوردر بقالك 3 دقايق. هو حضرتك فاكره ان انا هعمل لك شاي؟ حضرتك طالبه بيتزا. معلش يا استاذه انا اسفه. بالظبط 5 دقايق وهيكون الاوردر عندك. معلش. اتفضلي يا فندم الاوردر بتاع حضرتك. لو سمحتي. اتفضلي يا مريم يا فندم. مش عاجبني قوي، انت شايفاه حلو؟ والله ده حضرتك اللي تقدري تحكمي من الطعم. طب دوقي كده. ايه رايك؟ جميله والله، يعني مش عايزه اقول لك بتاع ايه. انت بتعملي ايه؟ ده مش تدوقي. انا بقول لك دوقي مش كليها. بس وانا حاسه انها بارده شويه. بس حضرتك بقالك ساعه بتصوري فيها. حضرتك من فضلك عندكم بيبسي؟ حضرتك قاعده في كافيه ومطعم، يعني اكيد عندي بيبسي بكل انواعه، واكيد ما عنديش شاي كرك بس. طب ممكن معلش. دايت؟ عشان انا بعمل دايت. بتعملي ايه؟ دايت. مش شايفاني؟ بتعملي دايت صح؟ اه. يبقى دي حاجات ممنوعه على حضرتك. بتعملي ايه؟